السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Maroc Grand Tourisme. هذه هي اخر حلقة في 2019، عام اللي داز عندنا زوين صراحه، دوزنا فيه بزاف ديال الحلقات، la chaîne كبرات، la famille حتى هي كبرات، وكنتمنى حتى نتوما تكون دازت عندكم 2019 مزيان و2020 تكون احسن. في هذا الشهر كما لاحظتوا حاولنا نهضروا على الطوموبيلات و les offres. علاش؟ حيت الشركات ديال الطوموبيلات كيديروا بزاف ديال les promos في الاخر ديال العام. درنا لكم ليون وجبنا ال FR، درنا لكم الجولف وجبنا لكم ال R-Line، ودابا معنا الميغان النسخة القوية فيها GT Line. نبداو على بركة الله الحلقة ديال اليوم مع رونو ميغان. رونو ميغان هذا اللي معنا هو الجيل الرابع، بدات الطوموبيله في 1995 كجيل اول، ومن بعد جا الجيل الثاني اللي كان معروف برونو كاسكيت، ومن بعد الجيل الثالث اللي كنشوفوه دابا مازال كاين في الطريق اللي فيه 3 portes، ال cabriolet و 5 portes، وهذا هو الجيل الرابع. ما كيجيش غير بهاد la forme ال hatch زعما compacte، كيجي حتى بال berline اللي تيقلب على مساحة كبيرة في ال coffre، ولا اللي تيبغي دوك الطوموبيلات les sédans. ما بقى لنا ندويو دابا على الحاجات الزوينين والخايبين في ميغان. نبداو بالاضاءة ديال الطوموبيل، صراحة كتجي زوينة que ce soit القدام ولا اللور، كتجي على شكل ال C اللي كتشكل هوية جديدة ديال رونو، que ce soit في كليو، تاليسمان، كاتجار، شنو باقي اخر امين؟ شنو باقي اخر؟ كولياس. كولياس. اما من اللور فالاضاءه كتجي مبوكسه surtout في الليل، واخا تكون بعيد كتعرفها ميغان. كتجي عندنا écran 8.7 pouces، كتجي عموديه، قليل اللي كيديروا هاد ال plan. عندك هو style ديال تسلا وماكلارن، هو صراحة شوية كاين شوية ديال lag mais كتخدمها. ال coffre ديال ميغان فيه 390 لتر، كيجي كبر شوية من ليون. رونو عندها خبره كبيرة في ال compteur digital اللي كتستعمل، ولكن هذا اللي كاين في ميغان صراحة زوين بزاف، ويمكن لك ت personnaliser الطريقة اللي بغيتي وبالوضعيه اللي خدام بها. مثلا éco كيجي بالخضر بحال هكا، ال confort ولا sport كيجي ال RPM هو اللي باين بزاف، والسرعة كتكون في الوسط. النسخة اللي معنا اليوم هي النسخة GT Line. كيفاش كنميزوها؟ كيجيو فيها full LED، في شحال ديال التبريد كتجي بهذا اللون ديال ال gris اللي خاص ب GT Line. jantes اللي كيجيو زوينين كيجيو 17 pouces وبنفس اللون ديال ال gris اللي قلنا لكم الا، كيجي اللوغو ديال GT Line و les rétros داك ال gris. la jupe كتجي بنفس اللون ديال داك ال gris، وكيجي عندنا اللوغو ديال GT Line لور. ميغان فيها volant اللي فنيكيش صراحة زوين، وفيها les sièges ولا les pocket seats اللي كيجيو sport وكيجمعوك في الجلسة ملي كتكون سايق، ولكن اللي جالس اللور ما تيبقى يشوف والو. وكيجي فيها حتى ال toit ما كيجيش، donc الا بغيتي ال toit خاصك تزيد عليه فلوس واخا انت عندك GT Line. كاين عندنا LED ambiant اللي يمكن لك تبدل ليه الالوان، في مجموعة ديال الالوان، والخاصيه اللي زوينة كاين حتى اللور، puisque اللور كبير داروا لنا واحد accoudoir الوسط تحط فيها قرعه الماء ديالك، كاين حتى القدام غادي تشوفوها. كيجيو عندنا جوج ديال les ports USB auxiliaire و lecteur SD. وندويو دابا على الاثمنه ديال الطوموبيل، واللي الاغلبية فيكم دخلوا الفيديو باش يعرفوهم. رونو دايرة بزاف ديال العروض و des promos اللي واصلين ولا فايتين 20000 درهم. ميغان فيها بزاف ديال les finitions، ارخص وحده كدير 17 مليون و 7000 درهم، الاسرع وحده اللي هي GT Line كدير 24 مليون و 3000 درهم، alors شحال هذه كانت كدير 27 مليون. والاكثر اقتصادية في المدينة هي اللي كتجي اوتوماتيك، الثمن ديالها كيدير 21 مليون و 9000 درهم. ودابا ندوزو التجربة ديال POV باش تحس براسك انت داخل في اللعبة. ها هو ال carte mains libres ديال الطوموبيل، صراحة زوينة بزاف مبوكسه، وفيها الخاصية ديال keyless entry، يعني انا غادي نقرب حدا الطوموبيل بلا ما ندير والو كتحل. نشوفوا القلب النابض ديال هاد السيارة، صراحة finition ديال GT Line كيجي زوين بزاف، la finition زوينة surtout بالميغان اللي مكتوبة هنا، هاد ال matériau اللي كيشبه شوية ال carbon fiber كيجي بزرق، كاينه التطريزه حتى في ال pommeau de levier de vitesse حتى هي بزرق ما شاء الله. شوفوا القلب النابض. المشكل ديال انك كتبعد شوية على الطوموبيل كتسكت، والله ما تحلها من الاول. الطريقة باش تحلو سهلة صراحة. الموتور اللي معنا هو 1.6، غير في هاد la finition ديال GT Line، les finitions الاخرين كاملين كيجيو 1.5. واللي خصكم تعرفوا هو ان الموتور ديال 1.5 هو اللي كاين سيدي Classe A و Classe B و GLA و GLB اللي هلا خرجات، وفي CLA ال moteur اللي كيكون 180. ولكن هذا الموتور اللي معنا حنا دابا هو ال 1.6. غير هو ال 1.6 سيدي فين كاين؟ كاين في C-Classe. نعماس. دابا ما بقى لينا الا نختبروا الطوموبيل. بسهل مشينا. بسم الله. سمحوا لينا الشباب، ها هما carte mains libres، حطوه هنايا، كاينه بلاصة ديالها هنايا. نورمال فيها خاصية ديال keyless go، يعني خصك تورك على ال frein وموراها تورك على start. بسم الله على بركة الله. عندنا frein à main électrique، الا بغيتي تخدمو خصك تورك على ال frein عاد باش كيخدم. نزيدو بص اش كتعاود. الطوموبيل بات لي بهذا الثمن نقدر نديرو فيها شي face à face مع الليون والجولف. ان شاء الله، ان شاء الله بحول الله. وكي جاك ال design ديالها، l'écran؟ صراحة احسن من les concurrentes اللي هما حنا نقولوا بحال في la gamme اللي هما الفوكس والايترون. انا بالنسبة لي كتجيني هي الافضل مثلا ك écran، هي الافضل من مقارنة بالمنافسات. ما ثقيلاش؟ لا. شوية شوية ديال lag ماشي مشكل، ça passe. صراحة سهلة الطوموبيله، فيها بزاف ديال الخاصيات اللي بحال النقطة العمياء، نظام النقطة العمياء اللي كيساعدك. عندك يمكن لك دير parking automatique، parc automatique غادي نجربوه حتى هو. عامش عندنا البوطونه ديال les modes، عندك mode sport، confort، éco، العادي، ويمكن لك ت personnaliser داكشي كيما بغيتي انت. وراك عليها. عندك الحق. شكرا با سهل على المساعدة. يمكن لك تشوف direction، زعما ال volant واش يقصاح يكون sport ولا يكون confort. يمكن لك تلعب على la réponse ديال الموتور واش يكون مجهد ولا لا. يمكن لك تلعب على l'affichage كيتبدل حتى هو، تبدل اللون او الطريقة باش طالع ال RPM وداك الشيء. وكاين حتى يمكن لك تحكم حتى في الصوت ديال الموتور. الطوموبيله تبارك الله عامرة ب les capteurs كاملة، يعني une fois كتقرب لشي خطر هي كتطلع لك message comme quoi خاصك تجنب. مثلا حنا نجربو، ها هي كطلع لك انك انت حدا الطوموبيل بعد منها. الصراحة كتساعد مزيان في الطريق الا كان شي زحام، الا كان وتقدر تمرضك au même temps ما تعرف. من كنرجعو الطوموبيل للور فكاينه caméra de recul صراحة واضحة، وكت هي كتساعدك مع les capteurs اللي كاينين. نشوفوا دابا ال consommation ديال الطوموبيل. في la fiche technique نطلع علينا 5.1 اللي دارها الشركة. هنايا نشوفوا شحال دايرين. ordinateur de bord affiché لينا 6 لتر اللي كل اللي المهم تعتبر مزيانه ك compacte، حيت مثلا في الليون اللي كنا جربنا consommation كتكون entre 6.5 و 7 ولا حتى كثر كاع بعض المرات. الا انت وجهدك عاوتاني، زعما الا كنتي غادي غير ب mode éco داكشي كتقدر تهبط حتى ل 6.5. ما بقى لنا دابا نتحققوا من هاد parc automatique واش زعما فعال نيت وزوين، ولا من الاحسن تسوق ديرها لراسك. حنا نجربوا في الاول الراسي ومن بعد نجربوها ب اوتوماتيك. يلاه سير بس. حنا لقينا مثلا هذه البلاصة، سير ماشي. بسم الله. شوف واش مقاده. درتيها في 17 ثانية. مقاده مقاده. نزلو نشوفو واش مقاده. مقاده. نجربوها دابا بال parc automatique. اول حاجة. خصك تورك على bouton ديال parc automatique. كندوزو هي كتلقى لنا البلاصة راسها. مازال مثلا هنا ها هي لقات لنا بلاصة، كتشعل signal وكدير marche arrière. انا غنبدا. يلا 3 2 1. حبس. اسمح لي تعطلت واحد تقريبا 21 ثانية تقريبا بحال. شوف واش بالطريقة اللي تصميمها انت ولا احسن ولا اقل. واخا صراحة مزيانه بوسه، نقولوا 20 الاخرى 17 ما بيناتهمش بزاف، 3 ثواني ماشي شي حاجة كبيرة، وكاينه بلاصة كبيرة زعما فين stationner، donc مزيانه بحساب لها. كانت هذه الحلقة ديال اليوم ديال رونو ميغان، نتمنى تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا معنا. ما بقى لي الا نقول لكم نتلاقاو في حلقة جديدة مع plan جديد، ولكن نتلاقاو العام الجاي ان شاء الله. وما تنساوش تشجعونا، حيت ملي كتشجعونا كتحاولوا نعطيو ال maximum ديالنا. donc ما تنساوش كليكيو على اللوغو ديال MGT باش تابوناو، ونقول لكم تهلاو ليا في راسكم.